البارحة ابن خالتي جا يمي وزوجته جابت لي هاي المربى، هي مسويتها بالبيت. زوجته احسها من العصر هذا الفيكتوري، ايش قد حلو كل شيء تسوي باعو هيك وترتيب وجمال. باعو المربى هي مسويتها موت، شوفوا الجمال، مربى مال مشمش بالجوز. طبعا انا اموت على هاي المربيات مال البيت وياها نهيل وهيجي اشياء، بس ما اعرف اسويهن، يعني ما مسويتهن، بس مال رقي احبها كنت اسويها. بس نجربها عيني، عاشت ايدها والله. بس راح اجرب اكل قيمر وقشطة، اقصد قيمر ومربى. باعوا راح نحط هسه المربى نجربها. يلا، very excited. هذا يطلع لي بالاعلانات، البارحة وصيته، موت يعني صدق اصلي، يعني ما شاء الله، يا رب يبقون محافظين على الجودة. هاي العلبة مالتهم 35,000. باعوها، فرق بينه وبين هذا ناخذه من السوق.